يا فرحوا لك جيرانك واهاليك. قررنا انه يكون عندنا عيله، فالحمد لله ربنا اكرمنا في الاولاد. الحمد لله عملنا زراعه اول مره بس ما زبطتهاش، والحمد لله ما يئسناش. مبسوطين كثير الحمد لله بفضل رب العالمين. ان شاء الله ربنا يكمل فرحتنا طبعا بخروج الغالي باذن الله يا رب. الله اكبر الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله.